خلينا نشوف ايش بتعمل. هي أنسة العربي خالو اسمها ما بعرف شو اسمها. أنت أنسة العربي؟ عملت هيدا الدرس خلصت تاعي. كان الباء. الطلاب الموجودين هون أي صف؟ ثاني. مريم. مريم صف ثاني يعني هاي السنة. تمام. مرحبا يا مريم. الحمد لله. مرحبا يا محمد. افتحوا الكاميرا. ليش تسكرينا؟ يا أسيد. لا هذا لحظة. بتقول تدخل. يلا ما يفتح الكاميرا. سعيد. عبد الوهاب. يلا هذا الدرس نفس الأمثلة الكلمات. كيف كنتوا طلاب الحلوين؟ الحمد لله. كأنه أستاذ لسه ما كمل العدد. هسه هسه بعت له الرابط. زين درس اليوم. يعني انتبه ما أبين أنا أو أبين حدا. نروح نفس الأمثلة. ماما أهلا وسهلا. يا ماما. السلام عليكم. حضرنا. وعليكم السلام. أهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أقعد عليك. شغل هذا هو. وأنا ما حطيت. بدي من ليان. عندي ولا حبة. أهلا وسهلا. هسه في طلاب عم يطلع من عندهم موشح، فاعرفي مين الطالب وسكري له المايك. في طلاب عم يصير عندهم موشح. استنى. طيب أنسى العدد اكتمل. تمام. ثواني بس. خليني اطلع هذا. لو سمحتوا فضل شوي. اللي حاطط السماعات يشيلهم. هاي الضجة من السماعات. تمام؟ تمام. أنسى إذا ضل في الصوت أثناء شرحك للدرس سكري الصوت للجميع، ولكن خلي في إمكانية فتح المايك. تمام أنسى؟ تمام. كنت على يمو يعني ايه وقت تعملي لها هاي الصح تمام أستاذ. بس حطيني براد. يلا. يلا خلينا نبلش. أول شيء بدي أعرفكم عن حالي. أنا الأنسة دانيال حبال من رح أعطيكم مادة ماثيماتيك. رح نحكي مع بعض
تمام؟ تمام. طيب اليوم درسنا كثير حيكون حلو، كثير رح يكون مشوق، رح نستمتع فيه، رح نتعلم فيه الأعداد، الأرقام، كثير سهل. جهزتوا أوراقكم، دفاتركم؟ عم تلقي هذا قراءة التسجيل. تمام. طيب رح الصوت. نبلش رح الدرس. اتفقنا؟ الله الصدمة؟ يلا هلا رح شوي. خلونا نبلش مع بعض بدرسنا اليوم. درسنا كتير حلو وكتير ممتع، بتمنى انكم تحبوه تستفيدوا منه. درسنا اليوم، ثواني نبلش. وانا كمان. يلا سكر المايك. درسنا اليوم بعنوان Doğal sayılar. Doğal sayılar يعني الأعداد الطبيعية، وهاي الكلمة كتير مهمة ولازم نحفظها. تمام؟ لأنه كتير رح تمر معنا. هاي Doğal sayılar كتير مهم إننا نحفظها ونتعلمها منيح. تمام؟ لأنه كتير رح تمر معنا بالدروس القادمة إن شاء الله. طيب خلونا نتعرف مع بعض على الأعداد يلي بدنا ناخدها اليوم. أول شيء رح نتعرف على صفر. أنسى. لحظة بسكر. أنا قلت لكم ما حدا يحكي، أنا ما بحكي. أنسى. يلا. كنا عم نقول إنه اليوم رح نتعرف على الأعداد الطبيعية يلي هن بعنوان Doğal sayılar، وقلنا هاي الجملة كتير مهمة لازم نحفظها كتير منيح لأنه كتير رح تمر معنا. بدي منكم تجهزوا دفتركم وقلمكم لحتى نكتب مع بعض. أول شيء رح نتعرف على العدد صفر. صفر. كرروا معي الأعداد اللي أنا عم أقولها. صفر. ملاحظين؟ صفر. نجي لهون، نجي عنا أول عدد يلي هو بير. بير. نحن مثل ما عم نلفظ مثل ما عم نكتب، ضروري كتير كتير إننا نتعلم كتابة هاي الأعداد. بير. كتير رح تلزمنا بدروسنا القادمة إن شاء الله. إكي. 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 ملاحظين؟ إكي. مثل ما عم نلفظ مثل ما عم نكتب. إكي. وبيكتب العدد 2 بهذا الشكل، أكيد كلياتكم بتعرفوا. نجي لهون عنا العدد أوتش. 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 إذا ملاحظين هون عنا حرف الأو، مثل كلمة مثلا أوست. أوست. هيك نلفظه أوتش. هلا ننتقل عفوا للشريحة اللي بعدها أو السلايد اللي بعده. قلنا أوتش. هلا بيجي عنا دورت. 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 نيجي لهون عنا بيش. بيش. بيش يعني العدد 5. ملاحظين مثل ما عم نلفظ مثل ما عم نكتب بيش. نيجي لهون
عنا 6 ضروري كتير نتدرب على كتابة هدول الكلمات. أما هون فعنا يدي يعني العدد 7 يدي. نجي لهون 8 ملاحظين 8 مثل ما لفظتها مثل ما كتبتها. دوكوز. نيجي لهون عنا العدد 10 يلي هو on. هلا بدنا نبلش نعد 10 on لفظوا معي الأعداد on. قولوا كرروا on. نجي لهون يرمي أطوز كرك كرروا مع الكلمات كرك. وهدول بدنا نحفظ كتابتهم ونتنقلن عن غايب. كرك. اللي altmış كرروا معي 60. نجي لهون عنا 70 يلي هي 70 نجي لهون عنا 60 أما 90 فهي 90. طيب مثل ما أنكم ملاحظين مثل ما لفظنا مثل ما كتبنا 90. طيب آخر شيء عنا هون يوز. بما إنكم أنتوا صف تاني ما مطلوب منكم غير العدد 100. هلأ هون بدي أفتح المايك ونحكي مع بعض شو عم نشوف بالصورة. ثواني بس. ملاقيين درس صعب شيء؟ ما عم يطلع الصوت. يلا سمعانيني؟ كيف لقيتوا الدرس سهل ولا صعب؟ سهل. طيب هلا رح نرجع نكفي مع بعض تمام لأنه بدي أسألكم شو شايفين نحن بالصورة. تمام. يلا Birinci nerede? kaç havuz var؟
مين بقول لي؟ مين بقول لك كم جذرة نحن شايفين بالصورة؟ كم شافوس جوار؟ يا آدم أيهم كاتش تايم ماما تركي 5 خلونا نعدهم مع بعض 1 2 3 4 5 5 tane havuç vardır. صح؟ doğru mu? doğru. طيب Doğru. اللي عنده ضجة لو سمحتوا يسكر المايك اللي عنده ضجة. يلا مين بده يقول لي kaç tane top var؟ kaç tane؟ مين بقول لي؟ أيهم آدم سامي 6 tane top var. مريم عبد الله ليمار kaç tane var؟ خلونا نعدهم مع بعض 1 2 1, 3 2, 3, 4, 4 5, 6. 5 6 tane top vardır. طيب هلا هون شو شايفين عنا بالصورة؟ Yumurta kaç tane var؟ Yumurtalar. طيب خلونا نعدهم مع بعض 1, 2, 3, 4, راح 5, أتشارك. 6, 1 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. طيب خلونا نعدهم مع بعض 1 2 2, 3 3, 4 5 6 6, 7, 7 8, 9 10, 11 11, 12, 13, 11, 12, 13, 14. 14 kaç tane yumurta. 14 yumurta vardı. Ne? 14. 4 برافو عليكم 14 tane yumurta vardır. طيب خلونا نعد هدول البيانات مع بعض. يلا 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. طيب خلونا نعد 11. عدوهم معي 1 2, 2 3 4, 5 4, 6 8, 7 8 9 10 12. 11 Ben de 11 dedim. tane var. 11. 11. 11 tane balon vardır. 11 tane balon vardır. هدول اليıldız kaç tane var? 1, 2, Baba. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12. 11, 12. 12. خلونا نتأكد انت عم تقول 12 خلونا نتأكد من هذا الشيء 1 Üçer üçer sayıyorum. 3 3, 6, 4 9, 12. 5 6 7 عدوا معي 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
بير أونيكي. أفرم سيزاي. نعم. أنا قبل شوي كان معي يفتح عندي المايك أنا ذكرت. فتحت وهلا رجع فتح. تمام. 12 tane yıldız vardır. Tamam mı? تمام. هلا هون عم قلنا قدام رقمlar yazınız. يعني بدنا نكتب أرقام يلي باللون الأحمر. تمام؟ مثلا هون بنعمل بإكي، فنحن شو بنعمل؟ نحن بنكتب بهذا الشكل. إيه؟ أنسى نكتبها على الدفتر؟ على الدفتر. إكي هيك هذا الشكل. تمام؟ عندي وظيفة؟ بس الأرقام المكتوبة باللون الأحمر فهي وظيفة. بس اللون الأحمر نكتبه؟ أيوة. مثلا هيك كي أوتش هيك بدكم تكتبوها. بالورقة بالقلم؟ اتفقنا؟ نشطكم؟ طيب بدنا نشوف الوظيفة اللي بعدها. كمان رقم يزنس. ما بدنا نكتب هدول الأعداد. مثلا مين بيقول لي شو هاد الأعداد؟ مين بيقول مين بيقول لي شو هاد الأعداد؟ برافو ليمار، برافو. طيب مين بيقول لي شو اسمه هاد العدد؟ شو بنقول له؟ برافو. أنقص. طيب هاد يرمي. برافو عليك. يلا شاطرين. طيب دور وظيفي كمان. تمام. اللي باش خليكم بدنا نرجع للأول. خليكم معي. يلا مين بيقول شو عنوان درسنا؟ أنا قول عبد الله. دوال sayılar. برافو. دوال sayılar يعني هذا الطبيعية. Doğal sayılar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. تو بلا بجي الدرس مع بعضنا. تمام. بس يلا. رو معي. صفر. Doğal sayılar. كتبتوا صفر عندكم على الدفتر؟ 0, 8, 10. لمار كتبت على دفترك صفر؟ مريم؟ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. ثواني بس أنا بدي أزعل منكم هيك. عم تعملوا ضجة؟ كثير عم تعملوا ضجة. بدي منكم تخففوا ضجة ونحكي مع بعضنا ولكن بصوت هادي. تمام؟ أنا ما بمشي الحال هيك معنا.
لأنه في رفقاتنا ما بيعرفوا. تمام؟ يلا هلا رح ارجع افتح المايك، ولكن شوي شوي من دون ضجة إذا بتريدوا. يلا. يا أنسة بس من بعد إذنك طلاب رجاء بس ثانية ما تحكوا شوي. أنسة أحيانا وقت عم تعملي هاي الحركة تطفي المايك وترجعي تفتحي لهم إياه، فما بعض الطلاب ما عم ينفتح معهم. قلت لك أنا إنه بدك تضلي هاي كل شوي، هاي ميوت أول بدك تضلي تعمليها كل شوي. وفي عشات أنسة إذا بتنتبهي عليه مثلا الطلاب كاتبين إنه الصوت عنا مسكر، فبتشوفي هلا ما بعرف شغلة الصح عم متروكة ولا عم تشيليها؟ لا عم شيلها. لازم تعيفيها أنسة، يعني قلنا إنه شغلة الصح خلي الطلاب يعني يفتحوا المايك منهم لحالهم. في طيب. حال لا الطلاب عم تعمل ضجة وما بدك تسمعي ولا صوت فبتشيليها، بس بعدين وقت بدك تفتحي بدك تشوفي إنه كل الطلاب انفتح عندهم، في بعض الطلاب ما عم ينفتح عندهم. فهمتي علي أنسة؟ تمام أستاذ ما في مشكلة. طيب بس أنسة من بعد إذنك بس يعني إنه دائما انتبهي على الشات إذا الطلاب عم يرسلوا إنه المايك عندنا ما مسكر أو شيء. طيب تمام. شكرا. الله يعطيك العافية، بعتذر عن المقاطعة. ولا يهمك. يلا هلا بنرجع لدرسنا. الصوت واضح؟ تمام. يلا بنبلش مع بعض. 0 كتبتوها عندكم على الدفتر؟ كتبناها الرقم والكتابة. برافو برافو عليك، برافو يا ليمار. طيب هلا بس نكتب بير، بدكم تأرجوني شو كتبتوا. تمام؟ يلا بير بير كتبتوها عندكم؟ ايه فرجوني. بكتبها. كتبتها. برافو يا آدم، ممتاز. برافو يا ليمار. الوليد كتبها. برافو برافو يا جود. أنا اسمي أميرة. أهلا وسهلا بأميرة. أنسى الوليد. أنسى. نعم كتبتها. برافو يا عبد الوهاب، برافو لو، برافو ولي. كتبهم كلهم. أحسنتم. طيب ننتقل لهون. إكي كتبتوها عندكم؟ إكي كتبها. إكي. أنسى نعم خليك طيب ما بتردي علي، أنا عم بحكي معاكي. هاي أنا سمعانتك، قل لي شو بدك. برافو هاي رجال. أنا كتبت إنه من واحد هاي. برافو ممتاز. اسأليني كمان، أنا إيش ما بدك تسأليني بجاوبك. تمام لسه ما صار وقت السؤال. أنا كتبتهم كلهم. برافو عليك. تمام يلا مين بيقول لي شو هاد العدد؟ برافو يا عبد الوهاب. لا بالتركي. إيش برافو. كتبتوها عندكم؟ ممتاز ممتاز يا أحمد، أحسنت. يلا هون مين بيقول لي شو هاد العدد؟ دارت. دارت. بيش. برافو آدم. كتبتوا بيش عندكم؟ نكتب كلام ولا كتابة؟ شكلين. لا تانية جدايم. بير. بدنا نكتبهم أرقام كتابة. تمام؟ بيش. أنا أصلا سبقت الكل. يلا كتبتوها؟ كتبناها. evet. بيش. يلا أنسى. 6
6 كتبتوها عندكم الألتو؟ طيب يلا فرجوني ايش كتبتوا. فرجوني. برافو إيلين. برافو وليد. برافو أيهم. برافو ريمار. برافو يا وليد. أحسن امتزاج. مين بيقول شو هاد العدد؟ عندكم؟ يدي كيف تكتب؟ كتبتوها عندكم؟ لو سمحتوا مين عنده ضجة؟ والله مو أنا. لو سمحتوا مين عنده ضجة؟ أنا قاعد لحالي. لا تخلوني أسكر المايك إذا بتريدوا. تمام. يلا. شفتي تبعي؟ إذا بتريدوا. أنت ما تخلص هذا الدرس. أنا كثير حبيته قديش ما حبيته لحتى برافو عليك يا مار. أنا حبيت الدرس طب مين بيقول شو العدد؟ اون. برافو. اكتبوا عندكم اون. برافو. برافو مريم. يلا هلا لهون. يلا مع بعض. بدنا نقول 21. كيف نكتبها؟ يرمي. صح؟ كيف نكتب؟ صح؟ يرمي بير اسمعوني. 29. برافو أحمد. بدنا نقول 29. يرمي دخوز. صح؟ شايفين أول شيء لا بعدين بكتب الآحاد اللي هي أنت. ثواني نسكر الصوت. بس يلا هلا رح سكر الصوت عشان تبطلوا تسمعوا ضجة. عن جد أنا كثير زعلانة لو ضاجين بالي إنه نحكي مع بعض. أنا والله عم بحكي بهذا أنت. وأنا عم بحكي. أنت الله خليك لا تسكري. طيب ما عاد بدي أسمع ضجة أبدا. تمام؟ تمام. يلا هلا عنا هون قلنا يرمي. إذا بدنا نقول يرمي كيف بدنا نكتبها؟ هيك بنكتب أول شيء العشرات اللي هي الأونلار، وبعدين بنكتب أحد.
طيب إذا قالوا لي اكتبي 29 يرمي اكتب 2 وبعدين 9. إذا قالوا لي اكتبي لا استنوا احنا عم نحكي هلا باليرمي. إذا قالوا لي اكتبي 25 يرمي، شايفين؟ أول شيء أنا بكتب العشرات بعدين بكتب الأحد. 25 ها؟ 25 طيب بس اليوزر أم يدي شلون؟ يلا بعرف. هلا شو هون عنا؟ طيب بدي على دفتركم تكتبوا 35. ما راح اقول لكم شو هي بالتركي، انتوا لحالكم بدكم تعرفوها. يلا يرمي 35 برافو عليكم. أوتوس ايش؟ أول شيء بنكتب البيرلار. لا نحن عم نحكي هلا بالأوتوز. طيب مين بيكتب لي 39؟ برافو. أوتوس هيك بهذا الشكل. أوكوز برافو عليك. طيب خلونا ننتقل للي بعدها. هون شو عنا؟ برافو أحمد. كرك. طيب مين بيقول لك شو بنقول 41؟ برافو لما. كرك كبير. كرك كبير. تمام؟ طيب كيف بنكتب؟ مثلا 47. برافو على فرد. يدي 47 كيدي. برافو. كتبتها برافو إيهام. برافو. طيب هلا شو عنا هون؟ مين بيقول لي شو هذا العدد؟ برافو. طيب إذا بدنا نقول 51، مين بيقول لي شو معناتها بالتركي 51؟ اللي برافو عليك. ممتازين ما شاء الله عنكم. برافو عليك أحمد. برافو. طيب لا ما حدا يحكي، بس وقت تكون حكوا بتحكوا. مين بقول لك كيف بنكتب 55؟ يلا برافو. شايفين شو حلو؟ شو سهل درسنا؟ كان كتير سهل اليوم. يلا ما خلصنا لسه. هلا بننتقل للي بعدها. شو شايفين هون؟ برافو أحمد. 12. طيب إذا قلت لكم أنا بدي تكتبوا لي 66. 16 برافو عليكم بهذا الشكل. إذا بدنا نقول 68. 66 برافو عليكم 68. عم تتصل ايه سمعتك. برافو أحمد أحسنت. طيب شوف زعبتين صوتي أو لا؟ كلياتكم سمعني صوتكم. يلا مين بيقول لي شو هذا العدد هون؟ برافو. يلا
إذا بدنا نقول مثلا 77 كيف بدنا نكتبها؟ برافو ياسمين. أنا عم بكتبها كمان. أنا عم بكتبها. أنا كل شيء رقم بلاقيه بكتبه على الدفتر. برافو عليك أيهم. برافو مايا. برافو أسيد. أصلا في دفتر ثاني بالرقم. برافو أحمد. ممتازين. برافو عليكم. برافو جود. برافو آدم. برافو وليد. يلا إذا بدنا نقول مثلا 75. برافو يتمش بس. لاحظين أول شيء بنكتب العشرات الأونلار، بعدين بنكتب البيرلار، صح؟ طيب برافو عليك. مين بقول لي شو شايفين هون نحن؟ شو هاد العدد؟ 6 طيب خلونا هلا إذا بدنا نقول 82. 82 برافو عليكم. 6 برافو. برافو عبد الله. برافو مايا. برافو. ايه سمعتها. أنا حافظة. طيب إذا بدنا نقول مين؟ يلا مين بقول لي إياها؟ أنا طيب ما سمعتك أبدا. الضجة من عند مين رجعت؟ يلا 88. يلا كيف بنقولها برافو. برافو عليكم. طيب أنت مين عندك ضجة؟ ما بعرف من عم مين الضجة؟ سان. والله ما بعرف أرتب بالدرس. الصوت سكر الصوت في ضجة. والله أنا قاعد. والله أنت أنا قاعد والله لحالي. طيب يلا إذا بدنا نقول 91 مين بقول لي؟ برافو. كتير. كتبنا أول شيء الأونلار بعدين البيرلار. إذا بدنا نقول 93 برافو عليكم. طيب آخر شيء شو آخر عدد عنا هون؟ برافو إلين. برافو يوز. كتبت يوز. يلا كبير 0 برافو عليكم. بيش باكستاني عبوتها. باش ثاني. برافو. برافو عليكم. برافو إلين. هامي بدك باكستاني تفضل. برافو عليكم. هدول لناهم مع بعض. عليكم. ممتازين ما شاء الله. أنا سمعانكم كلياتكم لا تخافوا لو ما حد لا كلياتكم. باش 6 7 11 12 13 14 15 مثلا إذا قلت لكم
35. مين بيقول العدد؟ 35. طيب عدد 20. برافو عليك آدم. أدهم. طيب زدت 75. مين بيقول؟ ضجي عند حدا. طيب مين بيقول شو عدد 75؟ 75. عم تسمعوني؟ طيب شو يعني 70 إذا بدنا نقول بالتركي كيف؟ برافو عليكم. يتمش بيش. طيب هذا هو درسنا اليوم، حبيتوه؟ كان كثير حلو الدرس. تمام. لا تنسوا الوظيفة. تمام؟ كيف كان حلو؟ خلصتكم؟ أنا كثير متحمسة للدرس الثاني. إن شاء الله. بكرة إن شاء الله ولا بعد بكرة رح يكون عندكم الرياضيات. تمام؟ رح تسأل كثير. نعم. بكرة معنا طيب أنا الإنجليزي. نعم. بكرة في عربي. لا بكرة ما في. لا هلا حندرس إنجليزي أو لا؟ أنت الوظيفة شو؟ الوظيفة موجودة بآخر السلايدات، رح أبعث لكم إياها اليوم على الواتساب. تمام؟ تمام. كلمة هلا أنت هذا اللي يلا بلشي راي جنى من فوق كلها. يلا. ما في. في عندكم أي سؤال؟ لا يلا هاي درشوز. لا أي درس بعد هذا الدرس؟ يلا باي باي. أي درس؟ باي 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 باي